Bonjour. Dans cette vidéo, on va faire la suite de la première partie concernant l'introduction générale à l'environnement Android. Donc, la dernière vidéo, je faisais les différents types d'applications mobiles اللي كاينين. La vidéo غادي نشوفوا les différents systèmes d'exploitation mobile اللي كاينين وغادي نشوفوا l'architecture ديال Android. Au troisième objectif غادي نشوفوا les différentes composantes applicatives d'Android. Bien. أول حاجة غنشوفو les différents systèmes d'exploitation mobile اللي كاينين. دونك بالنسبة لو كا ديال دي زورديناتور دو بيرو بيان زورديناتور بورطابل، لي سيستيم ديكسبلوطاسيون اللي كاينين هما كاين ماك او اس، كاين ويندوز، وكاين لينكس. هادو بالنسبة لي زورديناتور. بالنسبة لي طابليت، لي سمارت فون، سمارت تي في، سمارت واتش انسي دو سويت، هادو فيهم لي سيستيم ديكسبلوطاسيون اندرويد. كاين اي او اس، كاين ويندوز، كاين سامبيان، كاين بلاك بيري، كاين بالم او اس انسي دو سويت. هادو كلهم سون دي سيستيم ديكسبلوطاسيون ديديي لي سمارت فون بيان لي طابليت ou bien لي سمارت واتش، يعني الساعات اللي هما انتيليجونت، et bien sûr les smart TV. Bien sûr, pour notre cas, غادي نتريتيو le cas ديال le système d'exploitation Android. Bien sûr, le système d'exploitation Android, c'est un système d'exploitation développé par Google. Bien sûr, Google il a pris en charge le développement du système d'exploitation de Android. Bien sûr, l'Android en tant que système d'exploitation a une architecture. Bien sûr, l'architecture multicouche. Donc la couche de bas niveau, il y a le noyau lié du système d'exploitation, il y a l'Unix kernel. Sachant que maintenant, l'Android est basé sur le noyau du système d'exploitation Linux. Là, l'Unix kernel. Est-ce qu'on peut faire la couche? On a ce qu'on appelle les drivers خاص بالكاميرا، les drivers d'affichage, les drivers خاص بالبلوتوث، les drivers audio, les drivers wifi, ainsi de suite. هنا كنلقاو tout ce concerne les drivers et le noyau du système d'exploitation. في l'autre couche كنلقاو ce qu'on appelle des bibliothèques. On a des bibliothèques خاص la gestion des bases de données مثلا SQLite، gestion des bases de données SQLite اللي غادي نشوفو. وعندنا عاوتاني هنا في نفس لاكوش لوندرويد ران تايم. اش كنلقاو هنا واحد لا ماشين ديكزيكسيون دالفيك فيرتوال ماشين. هادي هي لا بارتي اللي كتجينيري لنا لابيكا. باسكو داكور هادي هي اللي كتجينيري لابيكا. من بعد غنشوفو المراحل اللي كدوز عليهم لا جينيراسيون ديال لابيكا، يعني داير واحد لابليكاسيون اندرويد. داكور كيف ما شفنا بالنسبه لي زابليكاسيون ويندوز كيكون عندنا ان كود اون سي شارب مثلا، وهذاك الكود اللي باغي تكومبيلي باش يعطينا واحد البايت كود، ومن بعد هذاك البايت كود غيتيكزيكوتها. سي لا ميم شوز تبان الحاجه حتى هي عندنا واحد البروسيس كتمر عندهم. شكون اللي كيساعد لنا باش نجينيرو هذيك لابيكا هو هاد دالفيك فيرتوال ماشين وبيان لوندرويد ران تايم. فوالا من فوق عاوتاني كوش اش كنلقاو هنا لي زابليكاسيون ديال لي فريم ورك خاص بلا جيستيون دي نوتيفيكاسيون، خاص بلا جيستيون ديال نوتيفيكاسيون، جيستيونير التليفون مثلا، ولا مانجر اكتيفيتي مانجر. سي تري امبورطون. يعني نشوفو من بعد بان لابليكاسيون ديالنا اندرويد يكونتي ان انصومبل ديال ليزاكتيفيتي، خصنا ان جيستيونير ديال ليزاكتيفيتي. نشوفو هاد لاكتيفيتي عندنا واحد لو سيكل دو في، خصنا شي واحد كيجير هاد لو سيكل دو في دو اكتيفيتي. Ce qu'on va voir par là, c'est par la suite. Ce qui m'intéresse pour l'instant, il faut garder de l'architecture. En bas, on a le noyau du système d'exploitation avec les drivers et les périphériques qu'il y a. On a les bibliothèques خاص بلا جيستيون ديال كما قلنا بحال لو كا لا جيستيون ديال باز دو دوني ويبكيت. وعندنا هنا عاوتاني لوندرويد ران تايم. هادي هي اللي كما قلنا تجينيري لينا من بعد لابيكا ديالنا.
غيكون عندنا في لابليكاسيون ديالنا دي زيماج، عندنا لو كود جافا انسي دو سويت. خصنا شي واحد اللي غيجمع هادشي كاع كل باش يعطينا ان باكيج. فوالا. وفي الفوق هنا عاوتاني كنلقاو كما قلنا دي زابليكاسيون فريم ورك خاص بلا جيستيون ديال لو كونتوني، provider content provider, la gestion des gestionnaire de notification, gestionnaire de téléphone, gestionnaire des activités. Et bien sûr, en haut, اش كنلقاو هنا دي زابليكاسيون كما تلاحظوا في السمارت فون ديالنا. اش كنلقاو ديجا دي زابليكاسيون انستالين كاينين ديجا كيجيو مع لو سيستيم ديكسبلوطاسيون ديالنا، بحال هكا ديال ويندوز كيجيو مع لي زوتيليتير بانت défragmentation du disque, nettoyage du disque, هادو كلهم دي زوتيليتير وبين دي تي لوجيسيال كيديرو ان سيغتان طاش. بحال هكا ديالنا حنا كاين واحد لابليكاسيون سميتها هوم، هي اللي كتافيشي لنا لاباج داكوي ديال سمارت فون ديالنا. كونتاكت هي اون ابليكاسيون كي افيش لا ليست دي كونتاكت. كاميرا سي اون ابليكاسيون كي بيرمي دو démarrer la caméra pour prendre la photo, ainsi de suite. Calculatrice, l'alarme, SMS, MMS، هادو كلهم دي زابليكاسيون هما اللي كيبانو لنا حنا في الواجهه. هادوك هما اللي كيبان لنا في الواجهه ديال لو سيستيم ديكسبلوطاسيون ديالنا اندرويد. ديغيغ هاد لانترفاس هادي، هاد الواجهه هادي كاين لي بيبليوتيك، كاين لاندرويد ران تايم كما قلنا كيجينيري لنا لابيكا انسي سويت. هادي بالنسبه للاركتيكتور ديال لو سيستيم ديكسبلوطاسيون اندرويد، الاركتيكتور ديال لو سيستيم ديكسبلوطاسيون اندرويد. دابا غادي نمشيو لكم الدوزيام اوبجيكتيف اللي هما لي كومبوزونط ابليكاتيف ديال اندرويد. فوالا سي تري امبورطون. دونك بعد ما شفنا لي ديفيرون سيستيم ديكسبلوطاسيون اللي كاينين موبيل، اللي قلنا كاين اندرويد، كاين اي او اس، كاين بلاك بيري، كاين سامبيان ديال نوكيا، كاين بالم او اس. داكور. هنا عاوتاني شفنا من بعد منو لاركتيكتور ديال اندرويد. قلنا هاد لو سيستيم ديكسبلوطاسيون اندرويد عنده واحد لاركتيكتور ملتي كوش، شرحنا لي ديفيرونت كوش اللي كاينين. دابا غادي نشوفو لي ديفيرونت كومبوزونط ديال ابليكاتيف ديال اندرويد. ما يمكنش تلقى شي ابليكاسيون اندرويد ما فيهش هاد لي كومبوزونط. Le développement sur Android s'appuie sur des classes importantes du framework. Ces classes sont en quelque sorte les briques élémentaires. Voilà. نلقاو بان هاد لابليكاسيون كنلقاو فيها هادو اش كيمكن بالنسبه لنا بحال دي بريك وحده الاخرى انسي دو سويت سور ليكيل فو فيتور ابليكاسيون روبوز. ما يمكنش تلقى شي ابليكاسيون وما غاديش تستعمل فيها. او موان غتكون واحد لاكتيفيتي، وفي اون اكتيفيتي او موان غتكون واحد الفيو. وعاوتاني زنتنت عليك بولا نشوفو لا ديفينيسيون ديال كل واحده فيهم. Ils sont tellement indispensables, obligatoires, qu'il est tout simplement impossible de construire votre application sans passer par au moins l'une d'elles. Voilà. هادي بالنسبة للدور ديال هاد لي زاكتيفيتي، هاد لي كومبوزونط ابليكاتيف ديال اندرويد. سي فري امبورطون هاد لي كومبوزونط هي اللي غادي نشرحهم بالتفصيل في هاد الفيديو. بريمير كومبوزونط ابليكاتيف ديال اندرويد هي اكتيفيتي. ما يمكنلكش تلقى شي ابليكاسيون اندرويد وما فيهاش لاكتيفيتي. والاكتيفيتي شنو هي فيه جوج المكونات نشوفوها من بعد. لاكتيفيتي ديالنا كيما شفتو في لي زابليكاسيون ويندوز اش كنلقاو دي فونيتر فورم. اش كنلقاو في الفورم دي بوطون، لي زون دو تكست، لي راديو بوطون، لي تشيك بوكس. ديغيغ هاد الراديو بوطون هاد تشيك بوكس هاد ديغيغ هاد لانترفاس كاين واحد الكود جافا، الكود سي شارب مثلا كيسيكزيكوت. سي لا ميم شوز خدام بالنسبه لنا حنا بالنسبه لاندرويد. Une application Android, c'est un ensemble des activités. Un ensemble des activités. Les activités fait jeu de مكونات. كاين ce qu'on appelle les visuels, هي l'interface, les visuels داكشي اللي كيبان لينا les visuels. وكاين لو كود لا لوجيك، يعني لو كود جافا. نشرحو من بعد هاد لاكتيفيتي اون ديتاي. دونك سو كي مانتيريس هنا اكتيفيتي شنو هي واحد لانترفاس دانتراكسيون انتر لوتيليزاتور افيك فوتر ابليكاسيون، هي الواجهه. هاد الواجهه شنو فيها سكون ابل لي فيزيوال، هي لانترفاس يوتيليزاتور. ديغيغ هاد لانترفاس كاين واحد لا لوجيك، ان كود كي سيكزيكوت. لا لوجيك ميتي ديالنا كيدار بالجافا
جافا ولا كوتلاين على حسب من اللغه باش خدام. هذا بالنسبه للاكتيفيتي. يعني غير اون فوا كتكري لابليكاسيون ديال اندرويد، اول اوبجي كيتكريا هي اون اكتيفيتي. لا كلاس اللي كنستعمل الاولى هي اكتيفيتي. هاد لاكتيفيتي تونيغ اون كونسيديراسيون هي فيها جوج ديال البارتي. كاين لا بارتي فيزيوال كتبان، وكاين واحد لا بارتي لوجيك سي لو كود جافا. Donc une activité représente la fenêtre ou tout simplement l'écran qui sera affiché à l'utilisateur. داكشي اللي كيتافيش à l'utilisateur comme interface. ملي كتقاد لابليكا ديالك ولا لابليكاسيون ديالك، داكشي اللي كيبان للutilisateur هذاك كيمثل بالنسبه لينا سي l'activité. Il gère des fonctionnalités telles que l'appui sur la touche ou l'affichage des messages d'alerte ainsi de suite. هذا بالنسبه للاكتيفيتي هي كتجيري هادشي ديال l'affichage ديال لي منيو كما نشوفو في دي سيتوياسيون من بعد. دونك سو كي مانتيريس غير اون فوا يقول لك شي واحد ابليكاسيون اندرويد كتقول لي هاد لابليكاسيون غنلقى فيه دي كومبوزونط ابليكاتيف سويفونت. لو بريمي كومبوزون اللي كنشوفو الاول هو اكتيفيتي. يعني لابليكاسيون اندرويد يمكن يكون فيها بزاف ديال لي زاكتيفيتي كيف ما شفنا بالنسبه لابليكاسيون ويندوز، يمكن يكون بزاف ديال لي فونيتر ملتي فورم، او لا ابليكاسيون ويب كيكون فيه دي باج ويب. فوالا حنا هادي بالنسبه لاكتيفيتي. وهاد لاكتيفيتي une chose à tenir en considération هي كتكون فيه une partie اللي هي visuelle c'est l'interface et une partie اللي هي logique c'est le code Java qui s'exécute derrière هاد l'interface. Deuxième composante principale ديال applicatif ديال اندرويد هي الفيو. الفيو من السميه ديالها هما لي كومبوزونط غرافيك. لي كومبوزونط اللي كنستعمل بحال لو كدير ويندوز عندنا لابليكاسيون ويندوز عندنا راديو بوطون تشيك بوكس ليست بوكس البوتن جروب بوكس تكست بوكس لابيل انسي دو سويت. هادو كلهم كتعتبروا دي فيو. سي لا ميم شوز بالنسبه للكا ديال اندرويد. دونك الفيو il représente l'ensemble des éléments qui constituent l'interface graphique. Il permet de construire l'interface utilisateur en utilisant ce qu'on appelle le widget, ou bien le composant graphique avancé. Il y aura des chevaux par la suite les différentes views اللي كاينين. غنشوفو من بعد هنا بأن الفيو راه فيها بزاف ديال لي تيب ديال لي فيو اللي كاين لي راديو بوطون لي زيماج لي تكست بوكس. يعني هنا مكلاسين باغ روبريك غنشوفو نشرحوهم بالاس. دونك هاد الفيو باش غينفعونا هما اللي غنديرو بهم هاد لانترفاس غرافيك، هما اللي كنحطو في هاد لانترفاس غرافيك. دونك لانترفاس غرافيك ديال واحد لاكتيفيتي اش كنحطو فيها لي فيو. وهاد لي فيو غادي نشوفو كاينين بزاف د الانواع ديال لي فيو. مزيان لينتنت حتى هو سي troisième composant applicatif de Android. L'intents sont des objets qui permettent de faire passer des messages contenant de l'information entre composantes principaux. هاد الانتنت هو واحد لوبجي اش كيدير هو اللي الا مثلا عندنا لابليكاسيون اندرويد ديالنا فيها شحال ديال زاكتيفيتي جوج. اكتيفيتي واحد اكتيفيتي جوج. دونك الا بغيت نمشي من هاد لاكتيفيتي لهاد لاكتيفيتي خصني لينتنت. الا بغيت ندير لي دوني من هاد لاكتيفيتي لهاد لاكتيفيتي خصني لينتنت. دونك لينتنت شنو هو واحد لوبجي qui assure la communication entre les différentes activités d'une application. هو اللي كيدينا من اكتيفيتي لاكتيفيتي وكيدي معاه لي دون ساشون كو كاين دوطخ اوبجي اللي كنستعملو بوغ فيغ هاد لوبيراسيون. ثاني حاجه لينتنت هو كيمكن لينا ندير لابيل ديال لي كومبوزونط ناتيف ديال الاندرويد. يعني ابارتير من لاكتيفيتي ديالي مثلا الا بغيت نكليكي على هاد البوطون مثلا ويدير ابيل لواحد النيميرو تليفون، هنا خصني جو دوا فيغ ابيل لواحد الكومبوزون ابليكاتيف ديجا كاين، واحد ابليكاسيون ناتيف كاينه ديجا في اندرويد بلا ما نديفلوبي انا هاد لابليكاسيون. كاينه ديجا واحد لابليكاسيون بوغ لي زابيل تيليفونيك، كاين وحده خاص بدي اس ام اس، كاين وحده خاص بروندر لا كابتور ديماج. دونك في هاد الحاله
بلا ما نمشي نديفلوبي انا لو كود، راه ديجا كاين لابليكاسيون ناتيف كدير هاد العمليه. بيان سور باش ندير لابيل ديال هاد لابليكاسيون ناتيف جو utilise ce qu'on appelle les intents. دونك شوفوا معايا نخليكم هنا. الانتنت هي واحد لوبجي، رابيل بيان بان هادو ان دي كومبوزون ابليكاتيف سو سون دي كلاس. هاد الكلاس هادو كاين parmi هاد الكلاس كاين انتنت، وهاد الانتنت هي اش كدير، هي كتمكن لينا ندير لا كومونيكاسيون انتر لي ديفيرونت اكتيفيتي دون ابليكاسيون. وحده هي اللي كتمكن لينا نديرو الباساسيون ديال لي دوني من لاكتيفيتي لاكتيفيتي. وحده ثانيه. ثالث حاجه هي اللي كتمكن لينا نديرو لابيل ديال لي زابليكاسيون ناتيف ديال اندرويد ديالنا، يعني يمكن ليا بارتي من هاد لابليكاسيون ديالي نعيط على لابليكاسيون خاصه بلي اس ام اس، نونفوا ديال اس ام اس، اولا بور بوندر لا كابت ديما كابتور ايماج انسي دو سويت. يمكن ليا بارتي من هاد لابليكاسيون ديالي نعيط على لابليكاسيون ديال فيسبوك غراس وزنتات. فوالا هذا بالنسبه لي زنتات. كاتريام كومبوزون ابليكاتيف ديال اندرويد هي سيرفيس. والسيرفيس شكون هي بحال واحد ان كا بارتيكولي ديال لاكتيفيتي، بحال لاكتيفيتي هي غير هي ما عندهاش انترفاس جرافيك. لاكتيفيتي هي سي ان اوبجي كنستعملوه pour exécuter une tâche en background qui s'exécute en background. معناه عندي واحد لاكتيفيتي مثلا هي هادي، واحد لابليكاسيون فيها واحد لاكتيفيتي، وبغيت في هاد لابليكاسيون كندير دي كالكول ماتيماتيك اريتميتيك زائد ملتيبليكاسيون ولا سبتراكسيون. و ميم طون واحد لا ميوزيك قد تيكزيكوتا اون اريغ بلون اون باراليل، يعني خدام في لابليكتيفيتي اللي كندير دي تريتمون، و اون باراليل كاين واحد اون طاش كيسيكزيكوت اون باكغراوند اللي هي لا ميوزيك. دونك باش ندير هاد العمليه هادي كنستعمل شكون ابل لي سيرفيس. تري امبورطون هاد الكومبوزون. Donc un service est un composant applicatif Android qui permet d'exécuter une tâche en background et il ne possède pas une interface graphique. C'est un code Java, c'est une classe Java. اش كدير؟ كتساعدنا باش نديرو واحد الطاش كيسيكزيكوت اون باكغراوند. فوالا. كونتنت بروفايدر. Le content provider غير من السميه ديالو content provider سي لو جيستيونير دو دوني. هذا كيساعدنا في لا جيستيون ديال لي دوني et permet de partager l'information entre les différentes applications. مثلا الا بغيت انا ندير مثلا ابارتي من هاد لاكتيفيتي ديالي يمكن لك على واحد البوطون افيشي لي كاع لي كونتاكت اللي عندي في السمارت فون. هنا كنستعمل شكون ابل لو كونتنت بروفايدر داكور سي بور لا جيستيون ديال لي دوني. اخر كومبوزون سي لو برودكاست ريسيفر. البرودكاست ريسيفر وبيان لو كوتور ديفينمون، هذا حتى هو سي ان كومبوزون ابليكاتيف اندرويد كنديروه pour une seule raison, c'est pour rester à l'écoute des intents ou bien des notifications provenant des autres applications. Par exemple, هنا اللي خليكم في السمارت فون ديالنا شنو عندنا واحد لابليكاسيون خاصه بلا باتري. اون فوا مثلا كتوصل عندك 15% في لا باتري ديالك لا شارج كينوتيفيك، كيعطي لك واحد النوتيفيكاسيون، يعني هذاك اللي دار ديك لابليكاسيون ديال لا باتري دار واحد برودكاست ريسيفر. اش كيدير هذا؟ كيدير ليكوت كل مره كيشوف شحال كيعطي ليه شحال في لا باتري البورسونتاج ديال فوق ما كيوصل واحد البورسونتاج كيعطيك اون نوتيفيكاسيون. دونك هذا بالنسبه لنا هاد الحاله شكون اللي كيدير هاد العمليه سي لو برودكاست ريسيفر. سي تري امبورطون هنا. مثلا درت واحد لابليكاسيون ديال لي كونترول كونتينيو، مثلا فوق ما كنسيتي اون نوت اللي مانستالي عنده لابليكاسيون ديالي مثلا خصني تنوتيفيه، لانه راه واحد لابليكاسيون واحد لا نوت اي اتريبيي في واحد الكونترول ديال الانسيشن. دونك في هاد الحاله كنديفلوبي واحد البرودكاست ريسيفر كي ريست ا ليكوت دي انتنت provenant des autres applications. فوالا بالنسبه لي ديفيرونت كومبوزونط ابليكاتيف ديال اندرويد. دونك من بعد ما شفنا l'architecture ديال اندرويد، l'architecture globale ديال اندرويد اللي هي
هادي اللي قلنا فيها اندرويد ديالنا سي ان انسومبل ديال لي كوش. سيستم ديكسبلوطاسيون اندرويد سي ان انسومبل ديال سي واحد البيل ديال لي زابليكاسيون. هنا عندنا سكون ابل لو نوايو ديال لو سيستم ديكسبلوطاسيون، هنا لي بيبليوتيك اي لو اندرويد ران تايم اللي هي كاين واحد لا كومبوزون برينسيبال اللي هي دالفيك فيرتوال ماشين دي في ام. وعندنا هنا لي زابليكاسيون فريم ورك، وعندنا هنا لي زابليكاسيون ناتيف اللي كيجيو مع السيستم ديكسبلوطاسيون. من بعد مشينا لي ديفيرونت كومبوزونط ابليكاتيف ديال اندرويد. ما يمكنش تقاد شي ابليكاسيون اندرويد ما فيهاش هاد لي كومبوزونط. البريمي كومبوزونط اللي هي اوبليغاتوار اللي خاصها تكون هي اكتيفيتي. قلنا هاد اكتيفيتي هي واحد كومبوزونط ابليكاتيف فيها جوج ديال المكونات، فيها تكون ابل اون انترفاس غرافيك سي الفيزوال، و ديغيغ هاد الانترفاس كاين لا لوجيك سي لو كود جافا qui s'exécute les traitements. Bien sûr, l'interface graphique, on peut le construire à l'aide de ce qu'on appelle des views, des composants graphiques. كنسميو des views. Des views شنو des composants graphiques كنستعملوهم pour construire une interface utilisateur. On a intent, c'est un objet qui assure la communication entre les différentes activités d'une application. Ou là, entre votre application et les applications natives d'Android. وهو اللي كيدير الترانسفير ديال لي ميساج، لا كومونيكاسيون ديال لي ميساج entre ces différentes activités. عطيت لكم un exemple هنا. à partir من intent je peux démarrer une autre activité à juge à partir من A1 et je peux envoyer les données من A1 à A2 sans problème en utilisant les intents. Je peux à partir من A1 faire appel à un composant applicatif, une application native ديال Android اللي هي خاص بلي زابيل ولا خاص بلي اس ام اس ولا خاص ب لا كابتور ايماج. à partir من هذه je peux faire appel à واحد composant ou l'application native ديال Facebook ولا WhatsApp solution. Voilà. Donc alors, service c'est un composant applicatif qui permet d'exécuter une tâche en background ou ما عندوش aucune interface graphique. ما عندوش l'interface graphique. Content provider هو un gestionnaire de contenu، هو اللي كيمكن لنا ندير l'accès les ressources les données ديال مثلا ديال لي كونتاكت او ديال باز دو دوني SQLite ainsi de suite. وكاين برودكاست ريسيفر. برودكاست ريسيفر هذا قلنا لكم سي ان écouteur d'événements، هو واحد كومبوزون ابليكاتيف سي اون كلاس كنكريوها باش pour que l'application ديالنا reste à l'écoute des intents bien. ملي كنقول intent يعني une intention، يعني شي حاجه جات الاخرى من d'autres applications. من d'autres applications. Voilà بالنسبه لهاد لا بارتي concernant. دونك هنا شرحت هاد لا بارتي ديال اندرويد. Les trois parties اللي شرحت دابا pour l'instant les différents operating systems, l'architecture ديال اندرويد، les composants Android.